السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات، معي من عبد الله. وسؤال هندسة، وهذا السؤال من ألمانيا، هو من أولمبيات الرياضيات. بيقول لي هنا إن في برج بيزا اللي موجود في إيطاليا طبعا المائل، أوجد قياس الزاوية فاي، الزاوية فاي باللون الأحمر هنا، والزاوية جاما اللي هي أسفل وأعلى البرج، في حالة هنا الشكل المعطى كما نرى أمامنا. موجود في هنا زاوية 45، وفي هنا زاوية 70، وفي هنا زاوية قائمة 90، وفي طبعا ضلع جزء هنا ب34. المطلوب حساب الزاويتين دول، وطبعا في ضلع آخر هنا، الضلع ده ب56. طبعا هنا المطلوب مننا إيجاد الزوايا المتواجدة هنا. يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة، لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد، والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قائمة التشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الهندسة. وهذا السؤال هنعتمد في حله على زوايا الجيب، هنا هنشتغل بيها. يعني هذا السؤال للمرحلة الثانوية. نبدأ الفكرة والطريقة. في بداية الأمر هبتدي من الزاوية 70. الزاوية دي كاملة هنا بتكون زاوية مستقيمة 180 ناقص ال70، يعني إذا الزاوية دي هتكون 110 درجة. جميل. فأصبح معاك المثلث اللي موجود هنا، دي 45 ودي 110، يبقى نجمعهم ونطرحهم من 180، يعني الزاوية اللي فوق هنا هتكون قياسها 25 درجة. الزاوية اللي هنا تبقى 25 درجة. طب وهنا هنلاحظ ان الزاوية دي 25 درجة، الضلع المقابل لها هو كام هنا؟ 34. جميل. يعني اذا ان احنا ممكن نقول كده ان ساين، هنشتغل بحساب المثلثات طبعا، ساين 25 درجة على ال34 اللي هو الضلع اللي متواجد هنا، دي هتساوي معايا زاوية 45 مع الضلع اللي هنا الموجود ده، احنا مش عارفينه طبعا قيمته، هنرمز له بالرمز اكس. فبتساوي هنا موجود معايا ساين 45 درجة على اكس. وفي الحالة دي هنبتدي ان احنا نضرب في اكس، يبقى بالضرب في اكس هيكون معاك ان ساين 25 درجة على 34 مضروبة في اكس، دي هتساوي معانا طبعا، عشان كل ده عشان نتخلص من الاكس اللي هنا، لما نضرب في اكس يبقى الاكس مع الاكس طارت، يبقى هنا ساين 45 درجة. وبالتالي اقدر اجيب قيمة الاكس هنا، يبقى الاكس ده هتساوي ساين 45 درجة مقسومة على كام؟ مقسومة على الساين 25 درجة على ال34. طبعا في حالة القسمة طبعا بنقلب البسط مقام والمقام بسط، يعني اذا الاكس هنا هتساوي الساين كام؟ 45 درجة مضروبة في 34 على ساين 25 درجة. يعني من هنا طبعا بالحسابات بتاعتنا بالآلة الحاسبة ممكن يبقى إذا قيمة الإكس هتساوي 56.89 من 100. يبقى هنا قيمة الإكس هنا هتكون معانا، وطبعا ده هتكون بالمتر طبعا، يبقى هنا 56.89 من 100. في الجزء المثلث الآخر التاني ده هنتعامل بنفس الفكرة اللي اتعاملنا بيها، يبقى هيكون معانا ساين فاي على الضلع بتاعنا المقابل اللي احنا لسه حاسبينه الآن، اللي هو 56.89 من 100، بتساوي طبعا ساين 70 درجة على كام؟ الضلع الموجود قبالها 56. طيب يبقى هنا ساين ألفا هتساوي ساين 70
درجة على 56 مضروبة في كام؟ مضروبة في 56 و89 من 100. طب هنا الاسم على ساين هنا أس سالب 1. يبقى إذا عشان نجيب إيه فاي على طول، يبقى فاي بتساوي أهي الساين سالب 1 أس سالب 1. هنا دي نفتح الأقواس، يبقى ساين 70 درجة على 56 مضروبة في 56 و89 من 100. يبقى معاك هنا إن الفاي هتساوي طبعا بالحسبة على طول بتساوي 72 و67 درجة، 67 من 100 درجة. يبقى إذا قدرنا إن احنا نعرف الزاوية دي كام، عرفناها 72 و67 من 100 درجة. هنروح للمثلث الثالث اللي هو مثلث قائم، يعني الزاوية دي 90، والزاوية دي أنا أقدر أجيبها لأن دي برضو 180 كلها كاملة كده بتكون 180. لو جينا نطرحها من الرقم ده فبالتالي هيطلع لنا زاوية هنا معانا، فبالتالي هتكون الزاوية هنا موجودة معانا بعد عملية الطرح من 180 يعني 107 و33 من 100 درجة. فأصبح بالنسبة لي إن الزاوية هنا جاما إن سهل جدا إن أنا أقدر أحسبها، لأن أنت عندك هنا برضو الزوايا المثلث كله 180، فمعاك زاوية أهي ومعاك زاوية 90، اجمعهم واطرحهم من 180 يدينا إذا في النهاية لو جينا نعمل الموضوع ده هيكون معاك الزاوية المطلوبة هي زاوية إيه جاما، اللي بيكون عبارة عن أدي 17 و33 من 100 درجة. فالفكرة بتاعة المسألة تتلخص سريعا ان احنا عملنا طبعا استخدمنا زوايا الجيب، ابتدينا ان احنا نوجد اول حاجة نتعامل مع مثلث يعني المثلث من على اليسار كده، ابتدينا مع المثلث الاول ده وبعد كده المثلث التاني ده وبعد كده المثلث الاخير اللي هنا، وكل واحد ابتدينا فيه. طبعا البداية مفتاح الحل كان الزاوية دي مستقيمة، جبنا الزاوية دي وابتدينا ان احنا نوجد الزاوية دي، بقت ال25 ساين الزاوية دي على الضلع الموجود سويناهم بساين الزاوية الاخرى على الضلع، وابتدينا ان احنا نحسب قيمة الضلع اللي المفروض هيساعدنا، هذا الضلع اللي هيساعدنا في المثلث الثاني نطبق نفس الفكرة لإيجاد زاوية هنا فاي. واول ما اجت زاوية فاي قدرنا ان احنا نحسب بسهولة جدا زاوية جاما. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.